الاصلاحات الكبرى اللي كنقوموا بها اليوم على المستوى الترابي، كاين واحد المجموعات الصحية الترابيه وهي اللي غادي ترسم الخريطة الصحية الجهوية، والخريطه الصحية الجهوية هي اللي غادي تقول لك شنو هي الحاجيات ديال كل كثافة سكانية. ماشي بالضرورة يكون سبيطار بواحد المواصفات، ولكن يقدر يكون واحد المواصفات خاصة للحاجيات الخاصة ديال داك الساكنة، نظرا لان هذه المجموعات الصحية الترابيه غادي تستعمل جميع الموارد ديالها لصالح جميع الساكنة اللي كتنتمي لذاك الجهة. فبالتالي هذا التصور الجديد اليوم غادي يكون يعود بالنفع ان شاء الله على الساكنة. شكرا لك. وكيف ما كتشوف يعني كنا طرحنا واحد المجموعة ديال الاسئلة في الولاية السابقة على المستشفى لاله عيشه، والحمد لله تم الافتتاح ديالو، واليوم ان شاء الله باذن الله غيتم الافتتاح ديال المركز الصحي بالصخيرات. ومازال يعني هاد ال recasement ديال les bidonvilles اللي كاينين متواجدين في الصخيرات واللي غيجيو للصخيرات ان شاء الله، راه الامور ديال جميع المصالح اللي غادا تكون في عين المكان ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي وإلا كاين شي خصاص راه مازال حنا نطالبوا به، ومازال حنا كبرلماني راه مازال يعني هذا هو الدور ديالنا اللي كنقوموا به، مع يعني كنديروا واحد ال coordination ما بين المواطن وما بين جميع القطاعات، يعني منها وزارات، منها قطاعات مركزية اقليمية. هذا هو الدور ديالنا، وحنا مستعدين لاي حاجة اللي نوصلوها لقبه البرلمان، حنا مستعدين. اللي تهاد شحال باش الا ما جاش كنديرو relance. باش كديروا؟ هذا اللي كيموفي. واش دابا الناس ملي كيجيو كياخذوا التليفون ديالهم كتاخذ منهم التليفون؟ انا ولد الصخيرات كنعرف الناس كلشي. دابا الناس ديال الصخير تبقى تلقى التليفون في Bien sûr. ال système. وراه le système d'information il est intéressant dans le sens اللي بعدا docteur، il est intéressant aussi dans le sens تدخلها يمكن كاع تاخذ en photo التصويره ديالك، فهمتيني؟ جوج ديال الناس يكونوا عندهم نفس السمية راه كتلقاو واحد نفس الكنية، ولكن التصويره intime. L'intimité هذه apparemment غيكون هنايا، ولكن التصويره خصو يكون، sinon c'est pas le bon endroit. À mon avis, là, ce que nous sommes en train de faire ensemble, grâce à vous, grâce aux professionnels, si on arrive à respecter quand même le programme médical régional, qui est essentiellement basé sur la mutualisation des moyens et la mobilisation des ressources, il y a quand même des programmes sur lesquels on peut bien sûr apporter des expertises, نخدموا ensemble. Et puis, بحال دابا la digitalisation dans les soins dentaires aujourd'hui a révolutionné les soins dentaires. ومازال عندنا l'état de dentition في المغرب c'est un indicateur de développement. On peut travailler ensemble, rendre le sourire agréable du Marocain. D'accord. Et on peut, دابا même les implants, راه كنصنعوهم ب 3D. Et on peut réduire les frais. نصوبوا العباد الله السنين ديالهم. Sachant que la majorité des maladies cardiaques, etc., ça commence من تما. ياك دكتور؟ Oui. On peut travailler sur ça. هنا غادي نخدموا معنا صحابنا ديال les collectivités. En tout cas, je vous remercie pour ce que vous faites.